السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم أصدقاء؟ رجعنا فيديو جديد وحلقة جديدة عن فورتنايت. بهذا الفيديو رح ألعب ال gameplay عادي ما فيه أي شيء، بس حبيت أوجه شكر بهذا الفيديو لصديقين بعثوا لي هدايا وحبوا يدعموني، وبس حبيت أفرجيكم هدايا وأفرجيكم الدعم اللي بعثوا لي إياه، ولأني حابب أشكرهم جدا لأنه جد الرسالة اللي بعثوا لي إياها كانت جدا يعني بالنسبة لي بتعتبر جدا مهمة، بغض النظر عن قيمة الهدية أو شو. بس المهم مشاهدة ممتعة لنهاية ال game، وشوفوا الهديتين اللي بعثوا لي هون. Let's go. لا ساتر فوق فوق. هون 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 ما one shot one shot. كسر كسر مع الجنب. كل انا مات. قتلت قتلت. انا زتيت قنابل وحده جت علي بالغلط. فانا زمت. هذا one shot، هذا one shot. انا ما راح اروح عليه مع بس SMG او خسر القنابل. في واحد ضربني مع اليسار. على الجبل هن يا قص. هون هون تحت تحت محل ما مأشر لكم، هو بالبيت. راح انزل عليه. لا يا حسين ولك لا لا لا، في واحد على اليسار. صاحبنا لك هذا مو انا، مو انا، انا بعيد عنكم بشر بيتش. هو واحد هنيك هنيك محل ما اشرت لكم. انتم بلوت ليك، الله يجزاكم الخير. دمه ابيض. ثلاث ستينات براسه. ايوه مات مات. قنبلة. في ناس؟ في ناس تخالينا. في ناس، في ناس، تعالوا في ناس، وانا عندي واحد انا هون. تعال خلصت sniper. راح shield ي. 25 25. جبته 18. sister تعال امسك. حرام ما اجيب واحد. شو مات هذا فينا؟ بالقنبلة فوق. Come here. Zone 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 zone. واحد 150. لك شلون خليتوا هذا المعنى؟ تستر وين رايح؟ انا بعرف هون عم بستناكم، ال zone عندهم، امشوا، اذا بركتوا مشيتوا ما يحسوها، ما يبين عندهم، امشوا وراي. مو zone واقف؟ والله كان مكانها هاي اسمه. اذا مشيتوا طلع صاحبنا الغبي. خليه يطلع شكله. معنا نشبات تطلع لهم؟ لا لا لا، نشبات مبين، اذا هي ضلينا نمشي ما يبين علينا. جبت واحد sniper 150 للعالم. تعال. شلون؟ خلاص سمع سمع صوت اكيد. لا ما وقف خلص. هذا هو. في واحد راكب الكرة. اطلع ابني ابني اطلع بسرعة بسرعة ابني. اطلع هاي. بعد على شيء بس بدك اطلع هاي انت وقصي. لا تدخل جوا وتنزل تعمل. عند البيت وراك وراك. ايوه بالضبط. واحد 150. حط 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 لك خليه عندك. حط لك حط لك ما ضل عندهم، ما ضل عندهم شيء خالص. صار جوا البيت. لا قتلته قتلته، مات مات. لا ما مات، لا one shot. سيرزا فيك شي عادي سيرزا. ايه اخر fight. انا قتلت اخر واحد و GG. قتلت اخر قبل اثنين. انت هذاك ضربت لك اياه damage خالص، يعني انت قتلته يعني هيك خالص. انا قلت لك حسين قومته، لو ما قومت حسين انا كمان قتلته. كم كلمة؟ ثلاثة. انا اثنين. كمان شو قتلت انا ميت بما قومتني. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وادفع على خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.